السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع ومرحبا بكم فيديو جديد. وهانتوما كيفاش كيما كتشوفوا عودناكم على الجديد. واليوم جينا نزوروا الاخت حنان في هذا المحل ديالها. اللهم بارك لها، الله ييسر لها ويجيب لها شي رزيق ان شاء الله. واكيد اكيد اللي كيجري في الحلال ربي ما كيرزقو رزق حلال ان شاء الله. ما شاء الله نتوما تشوفوا المحل، ماكياج، عطور، سويكات، اي حاجة كتخص المراة المغربية غتلقاها في هذا المحل. نتمنى ان شاء الله تزوروها والله ييسر لها يا ربي ويسر لجميع المسلمين يا ربي يا ربي. واللي بغى شي حاجة واي تساؤل خلي لي في commentaire ان شاء الله. وبالنسبة ان شاء الله غنعت لكم فين جات، هي في حين بيعات، ونحط حتى الرقم ديال التليفون ديالها اللي بغى يتواصل معاها. مرحبا والف مرحبا. المهم راه كدير اثمنه زوينة في متناول الجميع. هي كاينه في حين بيعات، شارع مقرين. ان شاء الله نخلي لكم رقم التليفون ديالها، شارع مقرين الاخر فيه. ما شاء الله اللهم يسر لها. نتوما اللي عنده البنيتات، المقيبطات، بندوات، هانتوما الطريبشات، ما شاء الله اللهم يسر، وملابس داخلية، حاجة تنسيك في حاجة. ما شاء الله اللهم يسر لها، الله يسر لها ويبارك لها ويبارك جميع المسلمين يا ربي. وبالنسبة للمكياج والعطور والروايح ما شاء الله غير زوروها ان شاء الله، راه كدير اثمنه زوينة في متناول الجميع. وبما اننا دابا مقبلين على شهر رمضان المبارك والعيد ان شاء الله اللهم بلغنا رمضان واياكم، راه اكيد تدخل سليعه جديدة ان شاء الله. داكشي غزال غزال ما شاء الله اللهم يسر، الله يسر لها يا ربي يا ربي، ويرزقنا ويرزقكم من فضله من واسع كرمه يا الله. المهم راه عندها سليعه زوينة، اللي بغى شي حاجة يخليها لي في ال commentaire، شي سؤال، شي تواصل معها، نخلي لكم ان شاء الله التليفون ديالها. راه انسانه درويشه وتستاهل، تستاهل، الله يسر لها يا ربي. وانتم تبارك الله الكريمات، الصبايغ ديال الشعر، ال fond de teint، اي حاجة اي حاجة بغيتوها ديال التجميل ولا كلشي تبارك الله عندها. مقيبطات ديال البنيتات، ديال الكبار الصغار، كلشي ما شاء الله. بالنسبة للسيشوارات عندها الماركات، وبالنسبة لجميع الكريمات عندها. وهانتوما تشوفوا تبارك الله خيرات سيد ربي، اللهم بارك اللهم بارك. بالنسبة عندها حتى اللبيسات ديال الكبار، دابا نصورهم لكم ان شاء الله. ما شاء الله اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. ها هما اللبيسات، لبيسات شي حاجة غزالين راقيين محتشمات، عباءات واعرين كسيوات. بالنسبة للمدرسة، بالنسبة للصغار كبار العيالات، بالنسبة هادو العيالات فيهم standard، و taille كاينين الطايات كبار صغار، كاين الصراحة عندها شي لبيسات واعرين. الحجرة حتى كتلبس عاد كتبان. هانتوما تشوفوا بحال هاد الشكل اللي في المانكا، بحال هادي كسيوه طويلة ومحتشمه، تلبسها المحتجبات.